غير خاصكم تبقاو تدعكوه مزيان، ماشي تخليوه غير شوية كما شفتوا بحال هاد الطريقة هذه. تخليوه ينشف شوية عاد ديروه في سوبيره ولا سطل ولا اللي بغيتو. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. كما شفتوا راني سرحته، درتو على شكل مربع وزوقته باللوز من الفوق ودرت شوية الورد، وهذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. شكرا لكم بزاف، وكنعتذر حتى من الناس اللي ما كيطلعوش ديال التعليق ديالهم، كنلقاهم غير في واحد البلاصة اخرى ولكن ما كنقدرش نجاوبهم لحقاش ماشي مني انا. وشكرا لكم بزاف، ومع السلامة الى الفيديو القادم ان شاء الله. مبروك عواشركم.